انتوا عارفين مودست مهاجم النادي الاهلي طريقة احتفاله ازاي؟ بس قبل ما يلعب، عشان انا اتفرجت له على كذا فيديو. طريقة احتفاله كده، انا اسف، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله بيحط جون ويروح يعمل كده. خلوا بالكم، انا مش مسؤول، هتحصل مجزرة لو راح لجماهير نادي الزمالك وسجل جون وعمل كده. اللهم بلغت، اللهم فشهد. انا قلت اقول بس اتفرجت له على ماتشات واد ابن كلب هجام خطير خطير، 35 ده ولا حتى 22 سنة، خطير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اكتب لي في التعليقات: عاش نادي الزمالك، نادي الوطنية والكرامة، نادي القرن الحقيقي. ولو انت اهلاوي اكتب عاش النادي الاهلي. معا لنبذ التعصب. الكورة الحلوة هنقول عليها حلوة، ولو في حاجة وحشة هنقول حاجة وحشة. طيب، ايه مالك يا حازم يا امام؟ ايه مالك؟ وجاي لك في سيف الدين الجزيري، وجاي لك في الدنيا كلها. الفيديو ده اوعى تفوت دقيقة منه. نبهت، اللهم بلغت، اللهم فشهد. اوعى تفوت دقيقة. مالك يا حازم يا امام؟ ايه في؟ على فكرة والله ما شفت الماتش بتاع امبارح، بتاع ماتش منتخب مصر وهني ده تونس الشكيكة. تونس الشكيكة. انت ما تقارن نفسك بتونس. انت مين؟ انا منتخب مصر؟ لا يا حبيبي، ده كان زمان، كان زمان. ولا الله اكبر، الله اعظم، العصر بيدن. اوعى تقارن نفسك بمنتخب بيروح كاس العالم كل دورة، بيروح بيشارك في كاس العالم. اوعى تقارن نفسك باتحاد كورة قوي علي معلول بيلعب مع تونس يا كابتن حازم امام. رايح ترمي اخطائك واخطاء اتحاد الكورة على الاهلي. ياخد كسف، ياخد كسف يا اخي. ما صوتنا راح يا اخي، ما صوتنا اتنبح في الموضوع ده. بعد كده خلصت الدنيا بيه عزومة كوارع. خلصت الدنيا بيه عزومة كوارع ليه؟ فيتوريا المدرب الفاشل العقيم الجبان. انا كنادي الاهلي طلبت طلبات وطلبات اتنفذت. انا مالي ما المنتخب يضرب دماغه في الحيط يا راجل. ومين يا راجل بيتفرج على المنتخب؟ قسما بالله يمكن ولا اكتر من 70% ما حدش كان بيتابع الماتش امبارح نهائي. كله دلوقتي اهلي وزمالك، كله دلوقتي بيشوف الاهلي بيجيب مين وانتخابات نادي الزمالك. سيبك بقى بالمنتخب ده، كان زمان كلنا نعمل على المنتخب. تعال شوف الكابتن حازم امام قال ايه: ظروف مباراة تونس لن تتكرر مرة اخرى. يا سلام يا سلام، واللي خلاها اصلا اتكررت، ولا خلاها اصلا حصلت؟ يا منافقين يا منافقين. اوعى تجيب اللوم على النادي الاهلي. عشان تعرف سر قوة منتخب مصر هو النادي الاهلي، شئت ام ابيت. دي شهادة تنجيني قدام ربنا، دي شهادة تنجيني قدام ربنا. وانا طالع لك لابس لك تيشيرت نادي الزمالك وحاطط لك نادي القرن الحقيقي. سر قوة منتخب مصر النادي الاهلي. لعيبة النادي الاهلي غابت، بلح والله بلح. بيقول لك قال ظروف مباراة تونس لن تتكرر مرة أخرى لمنتخب مصر، والمعسكر المقبل سيكون فيه تصفيات كأس العالم، ويجب أن يكون الاهتمام أكبر بالمنتخب لأن وقت التجربة انتهى. طب احنا ما قلنا الكلام ده يا جمال يا علام، وانت يا حازم، وانت يا وليد يا عطار، وانت يا عامر حسين؟ بلا فشل. اوعى تعلقوا فشلكم على شماعة النادي الاهلي. لايك وشير وصلي على سيدك النبي. لايك وشير وصلي على سيدنا محمد. تعال اقول لك الواد سيف الدين الجزيري عمل ايه. ما هي ما باظت وزاطت وخلاص خربت. سيف الدين الجزيري يشكو نادي الزمالك الى اتحاد الكرة رسميا بسبب المستحقات. اللجنة المعينة المؤقتة عملت ايه؟
ادت جزء من المستحقات للعيبة المصريين. عند الأجانب سيف الدين الجزيري وسامسون الله يخرب بيته وبيت أبوه وبيت اللي جابه، تمام، وإبراهيم نضاي محدش اداهم الفلوس، وحمزة المسلوسي. يروح هوب ينط سيف الدين الجزيري ويطلع على اتحاد الكورة ويعمل شكوى. حقه بقى، ما اللعيبة المصرية خدت جزء من المستحقات. بس انت لسه ياد يا سيف، ياد انت ياد يا سيف، ياد انت ياد طالع مع مهيب عبد الهادي وشغال تقول اصل الزمالك بيتي، الزمالك رجلي، الزمالك ظهري، جمهور نادي الزمالك ده البيت اللي انا اتربيت فيه، البيت اللي انا اترعرعت. بطلوا كذب بقى، بطلوا كذب. رايح تشكي نادي الزمالك دلوقتي في الوقت العصيب ده. بس ارجع واقول لك ان ده حقك، انا بقول الكلام بما يرضي الله، واللي عايز يزعل، بس اهم حاجه شهاده تنجيني قدام ربنا. حسبنا الله ونعم الوكيل في اللي بيدير نادي الزمالك. منتخب مصر في النسيان. حازم امام لا يصلح لاداره اتحاد الكوره، وجمال علام النادي الاهلي اكبر منك واكبر من اللي جابك واكبر من اللي خلفك. اتربينا على كده. السلام عليكم.